السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد لافيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوف معكم لو كور تاع لي فونكسيون بريميتيف. لا بارتي لا بروميير بارتي اللي غنشوفوها هي بريميتيف دو فونكسيون سور ان انترفال، ونبداو بلا ديفينيسيون. دونك لا ديفينيسيون شنو كتقول لنا؟ Donc la définition est soit petit f et grand f, deux fonctions définies sur un intervalle i de R. Bien, donc on a f, petit f et grand f, deux fonctions qui dérivent deux fonctions définies sur l'intervalle i, ou l'intervalle i inclus dans R. مزيان. Donc la définition كيقول لنا بأن on dit que la fonction grand f est une primitive de la fonction petit f sur l'intervalle i فوقاش سي. donc كنقولوا بأن grand f est une primitive de petit f sur واحد l'intervalle i فوقاش سي إلا كانوا عندنا جوج تاع لي كونديسيون. لا كونديسيون الأولاني هو تكون هذيك اللي قلنا عليها راه بريميتيف، خصها تكون ديريفابل سور i. ولا كونديسيون الثاني هو تكون لا ديريفي تاعها ايكال هادي، و بوغ توت اكس ابارتيان ل i لا ديريفي تاع ديك اللي قلنا عليها راه بريميتيف شحال كتساوي بتيت اف. هادشي بوغ توت اكس ابارتيان لداك لانترفال i. الا باقي ما فهمتوش حاولوا تتبعوا معايا في ليكزومبل. Donc l'exemple شنو عطاونا؟ قال لك on considère les fonctions numériques جوج تاع لي فونكسيون تما كاينه بتيت اف و غرونت اف كي دايرين هاد لي فونكسيون ديفيني سور لانترفال اي اللي هو لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني بار. دونك عطاونا جوج تاع لي فونكسيون مديفيني على واحد لانترفال اي اللي هو هذا. عندنا غرونت اف دو اكس ايكالا لا فونكسيون الراسين كاري، وعطاونا بتيت اف كتساوي واحد على جوج الراسين كاري دو اكس. تبعوا معايا في هاد ليكزومبل شنو غنقولو. اون هاد لا فونكسيون غرونت اف واش ديريفابل على هاد لانترفال هذا؟ بنا اخر بغينا نشوفو هادشي. هاد لا فونكسيون هادي فين ديريفابل؟ هاد لا فونكسيون الراسين كاري راها مديفينيه على اير بلس، مديفينيه في الزيرو ادروات، ولكن ني با ديريفابل في الزيرو. دونك اون غرونت اف هاد لا فونكسيون راه كنعرفوها راه ديريفابل في هاد لانترفال. مزيان، هادي راه معلومه كنعرفوها مزيان. اشنو اخر؟ بوغ توت اكس ابارتيان لهداك لانترفال هذا. اون شنو؟ اف بريم دو اكس شحال كتساوي؟ شنو هي لا ديريفي تاع الراسين كاري دو اكس؟ راها كتساوي شنو لا ديريفي تاع هادي؟ خصكم تكونوا عارفينها. كتساوي واحد على جوج الراسين دو اكس. وشنو هي هادي؟ راه هي بتيت اف. مزيان. دونك هادشي نفيريفي. دونك اش غنقولوا؟ دونك دابري لا ديفينيسيون هادي راه هي لا بريميتيف تاع هادي سور هاد لانترفال. دونك لا فونكسيون غرونت اف هادي راها بريميتيف تاع هادي. علاش؟ لان هادي ديريفابل على لانترفال اي. وشنو اخر؟ ولا ديريفي تاعها كتساوي هاد كتساوي اف صغيره. دونك اشنو؟ غرونت اف اللي هي الراسين كاري دو اكس مالها est une primitive علاش هنا كتفيريفي ليا جوج تاع لي فوندي؟ كتفيريفي ليا لا ديفينيسيون est une primitive دو اف. شنو هي اف صغيره؟ هي هادي سور شنو
ديما ملي نقولوا بريميتيف تاع شي فونكسيون خصنا نقولوا على اش من انترفال سور اي اللي هو الانترفال اوفير 0 بلس لانفيني. ونتمنى تكونوا فهمتوا شويه البريميتيف. ندوزو دابا لا بروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان توت فونكسيون كونتينيو، اي فونكسيون كونتينيو على واحد الانترفال، الا كانت شي فونكسيون كونتينيو على واحد الانترفال دونك راه غادي تكون ادمي اون بريميتيف ديفيني سور سيت انترفال. عندك واحد لا فونكسيون اف صغيره كونتينيو على شي انترفال اي، دونك ديك اف صغيره غادي تكون ادمي اون بريميتيف اف كبيره ديفيني على داك الانترفال اي. نتمنى تكون من اخر عندك فونكسيون كونتينيو دونك غادي تكون عندها بريميتيف على داك الانترفال. عندك فونكسيون كونتينيو على واحد الانترفال دونك اوتوماتيكمون ديك لا فونكسيون غتكون ادمي اون بريميتيف ديفيني سور داك الانترفال. هذه هي لا بروبوزيسيون. شوفوا معايا بتيت بي غنشوفوا فيها بريميتيف ديال فونكسيون كونتينيو. شوفوا معايا لا بروبوزيسيون مزيان عافاكم. دونك في لا بروبوزيسيون قالوا لنا عطاونا سوا عندنا اف صغيره. مال هاد اف صغيره كي دايره هاد اف صغيره اون فونكسيون مالها كونتينيو سور واحد لانترفال اي انكلودون ار. دونك اوتوماتيكمون كي دايره هاد لا فونكسيون اف هادي كونتينيو على هاد لانترفال دونك دابري ديك لا بروبوزيسيون اللي الفوق دابري لا بروبوزيسيون اش غنقولوا؟ دونك هاد اف هادي غتكون ادمي او موان على الاقل غتكون عندها واحد اون فونكسيون بريميتيف. الوغ شنو؟ الوغ اف ادمي اون بريميتيف نسميها كرونت اف سور اي. مزيان. شوفوا معايا دابا ديك لا بروبوزيسيون البوان الاولانيه قالوا لنا سي اف اي اون بريميتيف دو لا فونكسيون اف سور اي. ها هي قلنا راه غادي تكون وحده. ها هي علاش هاد لا فونكسيون اف غتكون ادمي اون بريميتيف؟ هادشي شكون اللي قالوا لنا؟ ديك لا بروبوزيسيون. ها لا بروبوزيسيون هادي مزيان. ها هي قالوا لنا سي كرونت اف. ها هي مزيان. اف اي اون بريميتيف دو لا فونكسيون اف. الور شوفوا معايا ديك الور لي بريميتيف. دابا هنا درنا غير يون. هذيك لا فونكسيون هاد اف صغيره راه ما غاديش تكون ادمي غير يون، غادي تكون ادمي بزاف تاع لي بريميتيف. الور لي بريميتيف دو اف سور اي سون لي فونكسيون qui associent à x if grand f de x plus c aussi est une constante réelle. انا نشرح لكم شنو وقع تما. دابا ملي تكون عندك شي اف كونتينيو في الحقيقه راه ماشي ادمي اون بريميتيف، راه ادمي بزاف تاع لي بريميتيف. دونك البوان اللي غتقول لنا الور لي بريميتيف. شوف شنو قلت لي بريميتيف دو اف سور اي كيفاش غادي نلقاهم؟ سون لي فونكسيون اشنو هما هاد لي فونكسيون؟ هما لي فونكسيون اللي كي اسوسيو لاكس هاد اف بلس واحد الكونستونت هنا افيك هاد سي. هاد الكونستونت هادي ابارتيان لار. خلاصه تلقاو من هاد البوان الاولانيه الا عندك واحد لا فونكسيون اف كونتينيو غادي تكون ادمي اون انفينيتي دي بريميتيف. هاد لي بريميتيف كيفاش غادي تلقاهم؟ هما هاد لي بريميتيف كاينين بزاف دونك ما نقدرش نسميهم. هما لي بريميتيف اللي كيعطيو الاكس هادي اف هادي بلس واحد الكونستونت. كل ما غيرتي كونستونت هاد الكونستونت هادي هي لا حيت هادي قلنا كونستونت ما عطيناهاش قيمه، كل ما غيرتي هاد السي هادي غادي تلقى بريميتيف في شكل. مزيان. شوفوا معايا البوان الثاني. البوان الثاني عرفتكم ما غاديش تفهموها، نمشيو ندوز ليكزومبل باش تفهموه. ها هو ليكزومبل. هاد البوان الثاني غنديرها في اكزومبل. الا فهمتي ليكزومبل غادي تفهم البوان الثاني. شوفوا معايا ليكزومبل شنو فيه. اون كونسيدير لا فونكسيون نيميريك بتيت اف ديفيني سور لانترفال اي اللي هو اوفير 0 بلس لانفيني بار.
قلنا اف دو اكس شحال كتساوي؟ هي 1 على 2 راسين كاري دو اكس، وعطاونا اي هو لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني. مزيان. قالوا لنا في لا كيسيون ديتيرمينون لا بريميتيف اف دو لا فونكسيون بتيت اف سور اي ساشون كو اف دو 1 ايكال راسين 2. كي داير هاد لا فونكسيون هادي؟ هاد لا فونكسيون راه غادي تكون كونتينيو على لانترفال. قلنا اف اي كونتينيو سور اي. مزيان. alors les primitives شوف واش les primitives de f sur i sont شنو هما؟ ملي كنقول les primitives راهم sont des fonctions هما لي فونكسيون اللي كي اسوسي لاكس اشنو؟ دابا شنو خصني هنايا؟ خصني شي بريميتيف، خصني واحد الوحده ادمي اون بريميتيف. الا رديتو البال في هاد ليكزومبل هادي شنو قلنا هنا؟ قلنا بان الراسين دو اكس راه هي اون بريميتيف تاع هادي. دونك هنا لقيت وحده. هما شنو؟ هما لي فونكسيون اللي كي اسوسيو الاكس الراسين كاري دو اكس بلس سي افيك سي ابارتيال ار. دابا هنا في المشكل فين خصك تلقى هنا اف بريم دو اكس، خصك تلقى بعدا شي بريميتيف، خصك تلقى واحد الوحده، وحده راه لقيناها قبيله. ها هي الا رديتو معايا البال راه خديت ميم اكزومبل. الراسين دو اكس راه بريميتيف لهادي. دونك الا بغيتي تلقى كاع لي بريميتيف يكفي انك تلقى وحده وتزيد عليها واحد الكونستونت كيلكونك. مزيان. دابا هنا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا حددوا واحد الوحده سميتها غرونت اف. Déterminons la primitive grand f de la fonction petit f sur i sachant que دابا كاع لي بريميتيف تاع لا فونكسيون هادي كيتكتبوا على هذا الشكل. تما قالوا لنا حددوا واحد الوحده اللي كتفيريفي هادي اف غرونت اف تاع واحد كتساوي الراسين دو 2. دونك هاد الاف هادي غادي تكون كتكتب على هذا الشكل هذا. قلنا اف دو اكس حيت شنو قالوا لنا دابا هاد بشويه هاد لا فونكسيون هادي شحال غيكون عندها من بريميتيف؟ بزاف، كلهم كيتكتبوا على هاد الشكل هذا الراسين دو اكس بلس الكونستونت. دونك حتى هادي اي وحده غتكون كتكتب على هاد الشكل هذا، غتكون كتكتب على شكل الراسين كاري دو اكس بلس سي. الوغ دابا قالوا لنا دابا شنو هو الاختلاف كاع بين دوك لي بريميتيف؟ هي ديك السي. كل وحده وشنو هو السي تاعها؟ يقدر تكون 10 ناقص مليون ناقص 20. هادوك لي بريميتيف كاملين كيساويو الراسين دو اكس بلس الكونستونت. دابا شنو هو السؤال؟ هو الا حددنا لا كونستونت غادي نعرفوا شنو هي اف. مزيان. اشنا هي اف تاع واحد؟ اف تاع واحد هي الراسين دو 2. دونك غنمشي فيما لقيت اكس غنعوضها. دونك اف تاع واحد واخا انا غنمشي لهنا فيما لقيت شنو؟ فيما لقيت اكس غنعوضها بواحد. مزيان. دونك انا نعاود اف تاع واحد كتساوي الراسين دو 2. اشنا هي اف تاع واحد؟ اف تاع واحد راه هي الراسين دو واحد بلس سي. هادي هي اف تاع واحد. غتمشي فيما لقيتي اكس غتعوضها بواحد كتساوي الراسين دو 2. دونك شحال كتساوي سي؟ شنو هي بعدا شنو هي راسين دو 1؟ راه هي 1. دونك سي كتساوي الراسين دو 2 وهاد الان غندير لها تولي موانزه. هذه هي سي. مزيان. دونك شنو هي اف دو اكس؟ اف دو اكس غتكون كتساوي الراسين دو اكس بلس سي. وشنو هي سي؟ راه هي الراسين دو 2 موانزه. دونك حنا نحددنا. دونك مال هادي راها بريميتيف تاع لا فونكسيون اف وكتفيريفي لنا اف دو 1. اف دو 1 راه كتساوي الراسين دو 2. الا مشيتي عوضتي هنايا الا عوضتي اكس ب 1 راه غتعطيك هنا 1 موانزه هي 0 وغتبقى لك اف دو 1 كتساوي الراسين دو 2. خلاصه القول باش تلقى كاع لي بريميتيف خصك بعدا تلقى وحده، خصك تكون عارف وحده كتحطها هنا هي هادي وكدير بلس سي افيك سي ابارتيال ار. الا بغيتي تحدد شي بريميتيف معنى اخر بحال كيقول لك حدد سي ضروري خصك يعطيك شي كونديسيون بحال هاد الشكل هذا.
الله نرجعو دابا لا بروبوزيسيون. شوف pour toute x 0 appartient ل i دابا خديت x 0 هي 1 y 0 appartient ل 1 خديت y 0 هي الراسين دو 2. قالوا لنا il existe une unique primitive هنا سموها جي وهنا راه سميتها f de f sur i vérifions جي دي x 0 كتساوي y 0. دابا غير تما لا فونكسيون سموها جي كروند جي وانا هنا سميتها كروند f. نتمنى يكون ليكزومبل مفهوم. نحبس لا فيديو هنايا. لا فيديو الجاي ان شاء الله غنحاول ندير معكم لي زوبيراسيون سور لي بريميتيف. غادي نشوفوا هاد لي طابلو هادو ومن بعد غادي نشوف معكم هاد لي زابليكاسيون. عندنا تقريبا شي 6 تاع لي زابليكاسيون. ابليكاسيون 1 ابليكاسيون 2 3 4 5 و 6 والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.